رابحه ولا خاسرة، احنا ديما مع ال club. جاي من كندا اليوم. ان شاء الله رابحين اليوم، ان شاء الله رابحين. مربوحه، واحنا ديما مع جمعية طايحة ولا واقفه، احنا ديما معاها. شكون باش يماركي زعما؟ اليوم ان شاء الله عزوني. عزوني. واضح. شنو اللعبة اليوم زعما؟ 2-1 ان شاء الله. ميرسي الاولاد. امشي، ايوه تمشي. ما تكورش توفيق. نعملوا الكل. C'est bon. ان شاء الله البطولة باب جديد ان شاء الله. شنو؟ واحد شيء لل club ان شاء الله. شكون باش؟ والله اول حاجة الحمد لله، صحيح فما صعوبات وفما كذا من الاول، ما مشاتش معنا كورة، ما مشاتش معنا في فما مشاكل نتاع اداره، فما مشاكل زاد extra-sportive معناها كذا صارت واحد، اما توا الحمد لله شادين الرجله بشوية بشويه، ما نلعبوا كل ماتش وماتشوه، كل طرح وطرحوه، ما نتغروش كذا في الربح وما ندخلوش بعضنا زاده في الخساره، نكلميو رواحنا، ال saison مازالت طويلة ما تلعب حتى شيء. ماهيش صدفة ال club تلعب على championnat، normalement كل عام نربحوا على championnat، غير الله يهدي اللي كان سبب وصلنا الحالة هذيا، وان شاء الله مربوحه ورانا وخيان وما فما حتى مشكل، ونكونوا يد واحدة في ال club وبقدره ربي لاباس. احكي لي شنو الجمهور هكاك، انا عندي ولدي 4 سنين ونص يبكي توا في الدار خاطر ما جاش معايا، احنا هكاك خويا، راهي حاجة ما ينجم حتى حد يفهمها وما ينجم حتى حد يلقى لها سبب. طرح تطاوين ريت معناها بعد défaite نتاع ال coupe، stade معبي، العباد جات، العباد déplacées، العباد كذا خويا، طرح باجة défaite، طرح تطاوين معبي يا خويا، يعطيها الصحة العباد déplacées حتى المسير déplacé العباد، يعطيها الصحه. ال mouvement هذايا حتى حد ما باش يفهمها خويا، ما باش تفهم حتى يجي فيلسوف كبير ولا يجي حاجة كبيرة هكا في الدنيا يفهمنا ال mouvement هذايا نتاع ال club شنو. الجوارات يا خويا يكونوا رجال، وراكم جمهور رجال، يكونوا رجال ولاباس، كور راجل ما تخاف من حتى حد يا خويا، كور راجل لاباس، جات ولا مشيت المفيد كور يا خويا بل المريول وتبعت ال résultat مرحبا، ما تبعتش يا خويا المفيد انت كورت وعطيت من دمك وكاو كيما احنا عاطين من وقتنا زاد من دم. حاضرين مع الجمعيه، ديما ندزوا مع الجمعيه، ان شاء الله خويا الشعار هذا ديما رافعينه في العلالي، حبوا الجوارات يحطوا في قلوبهم ويجيبوا الطرح نتاع اليوم، هذا الطرح المفتاح اللي باش يحل لنا برشا بيبان في البلاي اوف، وان شاء الله بقدره ربي باش تنورونا وباش تشرفونا، وهذا كله على خاطر الشعار، بالرسمي يدزوا وحسوا بينا، حسوا بالجمهور تاع النادي الافريقي اللي بالرسمي مضحي برشا على الجمعية وما خلاش من روحه جملة واحدة في الخايبات الكل وفي الفرحة، معناتها ديما معاكم باذن الله. تحيا النادي الافريقي. بالرغم من الصعوبات. انا قدام ديما الجمهور ماشي مهبول، ديما جمهور مهبول، هذا مهبول، جمهور مهبول مهبول، وراس ولدي مهبول. بالرغم من الصعوبات ال club تلعب على البطولة. وتلعب ان شاء الله، ان شاء الله نحن ما نعرفوا البطولة ما نربحوا، عندنا شكون عندنا في مخي انا شنو مش نربح وانت تعرف. ان شاء الله الدم. ربي يبقى عليك السر. اللعبة اليوم. ان شاء الله، ان شاء الله مربوحه، ان شاء الله الاولاد يفرحونا اليوم، وبصراحة الجمهور هذا لازم يروح فرحان، ان شاء الله مربوحه ان شاء الله. احلى سياق. اسباب واحد فهمني، هو يسمى العشق، هو الحب والعشق، خاسر رابح، النادي الافريقي يموت على الجمعية ويحب الجمعية رابحه خاطر حتى الالم من النادي الافريقي فهمني، الجمهور يتالم تحس باللي هو عاشق الفريق هذايا فهمني، ومحبه كبيره، محبة معناها ساكنة في القلوب، مش حكاية لعب فهمني. والنادي الافريقي مدرسه، مدرسه في الحب، مدرسه الحب النادي الافريقي راهو. شنو score اليوم زعما؟ 2-0. النادي الافريقي. شكون يماركي؟ زهير الذوادي ان شاء الله ضربه جزاء، والغندري بالراس. يعطيك الصحة. يضربونا في ال basket، يضربونا صاحبي في ال hand، ديما حاضرين وديما بقدرة ربي سنة نجيبوا championnat، وصاحبي نبعثوا العالم للجهة الاخرى صاحبي، والنادي الافريقي ديما صاحبي مربوحه بقدره ربي صاحبي. بالرغم الصعوبات. اليوم ديما عمرنا ما الخسارة تتاثر فينا ولا تبدل لنا حاجة، ديما ال club في الخسارة قبل الربح. شنو اللعبة اليوم؟ ان شاء الله، ان شاء الله مربوح، ان شاء الله ما يهمنيش في ال résultat، المهم ان شاء الله مربوح، ان شاء الله 3 points. شكون يماركي؟ خويا اللي يجي مبروك، وان شاء الله يماركينا الذوادي. 2-1 ان شاء الله. ان شاء الله. ذوادي ذوادي. ان شاء الله ذوادي ان شاء الله. هاي. اليوم الكل خويا ان شاء الله طرح باهي تعدى وسايب علينا من جهويات وساحلي وفلان وفلان ومن تونس ومدري شنيا، تعدى طرح اللي يربح صح عليه خويا، ويزيونا من المشاكل والاهدار الفارغة وكسر ودقدق وشنو، ما نربحوا حتى شيء، في الاخر ديما نطلعوا خاسرين احنا خويا. بالرغم من صعوبات جمهور ال club. يا ودي ال club تلعب على البطولة كل من عام 88، من عام 20 1920 تلعب على البطولة. تحبش توصل message للجوارات؟ الجوارات ربي يهديهم، اخدم على الروح اخويا وذاك هو، باش نوصل لهم جيبوا طرحكم. يا ربي خويا هذاك العقلية خويا، الناس تحب جمعيتها وهذاك هو خويا. بالرغم من المشاكل والصعوبات ال club تابع البطولة السنة. ان شاء الله ان شاء الله. شنو هو العائلة الكل clubiste؟ العائلة الكل clubiste ان شاء الله خويا. شكون؟ خويا حمدي العبيدي يكون خويا صابر اللي يجي خويا يعطينا نربحوا خويا. كنروح ملي تولدت ديما حمراء وبيضاء، ملي تولدت ملي حليت عيني راحة في العليب هذيك خويا. شكون تحب في ال club؟ ادم قرب. نادر الغندري. نادر الغندري. وانت؟ ادم قرب. وانت؟ نادر الغندري. شكون يربح اليوم؟ الافريقي. الافريقي. الكليب عليه الافريقي.